اجى العيد، وكل عام وانتم بألف خير. مو بس احنا نشتري هدوم ونطلع حلوين بالعيد، واكيد السيارة هم لها حق علينا تطلع حلوة بالعيد. والمرحلة الاولى تنظيف الداخل بالكامل، والمرحلة الثانية رش السيارة بالمي حتى يوقع الطين والاوساخ من يمها. المرحلة الثالثة رفع السيارة بالجك ورش السيارة بمادة الزاهي. احمد، هاي شنو هي العملية؟ بالغاز، صار فيها زفت ما زفت. يمسح السيارة بالغاز. بالغاز تصير فيها لمعة. وبعدين شنو؟ وارجع لها بالشامبو. ها، ويرجع لها مرة الثانية بالشامبو. عاش ايدك حياتي. وان اي سيارة يصير بيها زفت، جير، يطلع بيها طرق خارجيه، يعني يصير بيها هاي مال بويق او هاي، هنا يحلوا لك اياها بدقائق. وهنا المرحلة الأخيرة رش السيارة بالزاهي بالكامل وغسلها على يد خبرة 10 سنوات أو 15 سنة. غسل السيارة الصالون ب10,000 دينار بس، غسل السيارة الدفع الرباعي ب15,000 بس. وهنا المرحلة النهائية، بس شوفوا الياها شلون طلعوها العيد. والله وما يحلى العيد إلا يم محطة النور. بس شوفوا النظافة والترتيب، عم يصير طلعت عروس. واليوم الزعيم كان بالبلديات بشارع الغسل، وين؟ يم محطة النور.